كل ما تروح حته تلاقي شخص مكتئب، وغالبا الشخص المكتئب ده هتلاقي عنده مشاكل في المعده، عنده امساك، عنده غازات وانتفاخات، ودايما ما بتروحش. وده لان نفس الاشارات العصبيه والاعصاب اللي بتاثر في القصه العاطفيه بتاعته دي هي نفسها المسؤوله عن حركه الهضم والقولون وسرعه الهضم عنده، وهي اللي بتبقى السبب في ان وزنك يزيد ويطلع لك كرش. وفي ناس بقى تيجي تقول لك هنا انا عندي حساسيه من الاكل، اصل 3/4 الاكل عندي حساسيه منه، وهم مش عارفين هم عندهم حساسيه من ايه اصلا. طبعا بيبقى فاكر ان كل الاكل عنده منه حساسيه. تيجي تقول له عندك حساسيه من ايه، يديك قايمه بتاع 50 نوع او تقريبا الاكل كله عنده منه حساسيه. ولكن الموضوع بيبقى اساسا ان الناس دي مش عارفه تهضم الاكل. طبعا احنا مش هنقول ان مفيش حساسيه خالص، لا في حساسيه طبعا في بعض الاكلات، لكن مش بالكثره اللي احنا شايفينها دي، ومش كل الاكل انت عندك منه حساسيه. دي بتبقى مشاكل اصلا في المعده عندك وفي الهضم. تيجي تقول له مثلا عندك حساسيه من الذره الصفراء، يقول لك عندي حساسيه من الذره. تقول له طب في اوقات انت بتاكل فيها الذره ما بيجيلكش انتفاخ؟ يقول لك ايوه ساعات بالليل ما بيجيليش انتفاخ، وساعات العكس، وهكذا. هنا الموضوع كان مشاكل عنده في المعده. يبقى الموضوع هنا ملوش علاقه بالحساسيه خالص، هو ليه علاقه بحركه الامعاء والهضم. وابسط شيء عشان تحل مشكله المعده والهضم دي هي تنظيم حركه القولون. اول حاجه عشان انك ما تسهرش بالليل. تاني حاجه على قد ما تقدر تقلل من القهوه والشاي والنسكافيه. ابعد عن الناس السلبيه، العب رياضه، لان الرياضه بتطلع النيجاتيف انرجي بشكل عالي جدا. وطبعا من ضمن التمارين تمرين الاستومك فاكيوم. اخر حاجه بقى ومهمه جدا، وانا يعني زي ما بيقولوا مهووس بيها، تمرين